حبيبي النبي يا
بذرات من حاسى كل جمالي لا يعطل عنه لك مقامي أنت الذي أشرقت في أفق الهدى وعاد بالأكوان كل ضلالي
Oh,
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب سلطانه الولي الهام المقصود بالوجود كرم الإنسان صلى الله عليه وعلى عظم شانه خلق الخلق محمد عليه علما وبسط لهم من فوائد المنة بعد ربه في أقداره اسم صلى الله عليه وسلم خلقه وتلاميذه رحمة ألا بسط لهم نزرية بخلق هذا العبد المحبوب وانتصر لكم شربه في أوائل الشأن بعيدا محمد صلى الله عليه وسلم الذي تكرم من النار وما عرض هذا القرن الذي برز من حضرته في حساب فتعلم بوجود ابن الوجود ودرجة الدعوات بدراسة الكريم اللهم صل وسلم وبارك وزيد على سيدنا ونبينا محمد ربك الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله لك الحمد في عالمي وسواسي لجميع القرآن بشار فضلي في القريب وشاسي الحمد الذي لا تنحص الأفراد بالأعداء ولا يمر تقرب كخالد الأولاد حيث أبرز بالعلم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجود ثقلان ونال الرسول بالأقوال من سلسل بالله سواده فضل الله على هذا الهدي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي
لا يعجز عن وصف اللسان ويحال بنا عن كل معاني الجلال في عالم الغيوب هذا وجود الخالق والله إليه الكريم فشرعنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فما فاجأ له بشارة والقرآن السليم وهدى إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم بالصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والكتاب يسبق بها في الصدور الى الايمان قواعد وتمر على اليقين بصدر ذلك الكتاب وتصديق شواهد أشهد أن سيدنا محمد عبده الصادق في قوله وفعله ويبلغ عن الله ما أمره بتقديره بقدره فرضه ونفله اللهم صل على العالمين بشيرا ونذيرا تبلغ رسالة وأدى الأمانة ونظر دينه وبشر كثيرا وكان في المستقيم بسراجا منيرا فنعظمنا التي تضر بها على البشر وأوصانا نعمة تشعرها في البحر والبحر اللهم صل وسلم بوجه الصلوات وجمعها وسجدتها وأوسعها وعلى العمل الذي وفق الربوبية وبرز فيها في موعد الكمال وقوى بحق الربوبية في موعد القدرة لله وأقبل عليه غاية صلاة يتصل بها وصلي عليه به وينفسد في قلبه وسر تعبده وربه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين بلغوا صحوة بجديد قربه وتخيروا وشرف العصيب والدين وحبه ما أمر الأكوان بشر الله يسير اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه محمد وعلى آله محمد
Kita kriya masih dalam apa ini? Kita keluar. Pasti semangat ya. Nanti saran-saran soal saya dengar. Saya sambil saya ayo udah mau nih. Mahal dia semua guys. Allahumma shalli alaihi. درب الهدى دربي ونور قلبي
Salah-salah daerah sakit gitu. Namanya sih nyamanya apa sih? Kita lucu kalau betul bisa tadi. Salam Nabi Muhammad. Cinta siapa? Cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القدير بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتأديب والتكريم بالنعم والسعة والمنة الغامرة فأفرطت بالتصوير في العالم المطلق الكبير والجمال المشهود بالعين والوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين ونطق ذلك الجمهور بالأصوات الكريمة والبطوش فما يوصل بضمه إلا وتبت عليه من الله النعمة وهو القمر الذي يتوقف في بروجه شرف به موت الاستقرار وموت الخروج وقدمت الأقدار الأزلية بما قد قدرت يوسفها يا النور ما درت وعزت به من خصصت فكان استقروا في الأصلاب الفاخرة والأرحام شريفة الطاهرة صلى الله عليه أنت الزكية لشهادة بشرا لا كالبشر فتعلقت همة راكب الهادي الحمار ينقب في هذا القرطاس وهو لديه من عجب بذلك النور وإذا كانت الصلاة في بعشر بعشار أصواف ذلك الموصوف تشفيق السامعين بالخاص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين ولله يطعيب الأقلام عن شرور خيرها ولديها السبيل إلى تطوير ما بدون سر أشراف المخلوقين وما
الذي عمر العالمين وبلغت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعية للروح بهذه الحضرة الكريمة ولاعب التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلني في شفاعة النبي الشافع ويرحمني بروح ذلك الأجمعين اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة وسلام على قول رسول الله صلاة وسلام على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله وسلم بسكينة وبالهدي رسول الله وكل مجاهد في أهل البدر يا الله في أهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على قول رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب
على ياسين حبيب الله القلب الذي يحتاج لله المصطفى صلى عليه الله سبحان من سوى السماوات والأرض في تدبير